حبك صحيح أصبحت مغرم عيون ومسيت قلبي طريق. هذه لازم ندرر عليها. خلاص بغني أنا بجمع الفجر. طيب. من بعد مزحولة أهو صار حبك صحيح. يلا يا جماعة بغنيها. من بعد مزحول أهو صار حبك صحيح أصبحت مغرم عيون ومسيت قلبي طريح. من بعد مزحول أهو صار حبك صحيح وأصبحت مغرم عيون ومسيت قلبي طريح. واخجل إذا جات عيني صدفة بعينك وأصير واخجل إذا جات عيني صدفة بعينك وأصير مربك وحاير بأمري من فرحي أبغى أطير. وأنا الذي كنت أهرج والكل حولي سكوت وصرت أتلم وسكوت وأحسب حساب كل صوت وأخجل إذا جات عيني صدفة بعينك وأصير مربك وحاير بأمري من فرحي أبغى أطير. توحشني وانت بجنبي واشتاق لك لو تغيب واحسد عليك حتى نفسي واخشى يمسك غريب واخجل اذا خلاص يا جماعة بس كذا جلست اكمل الباقي ما قد غنيتها. طيب انا قلت لك احنا الاغنيه صبوا فنجان على من يعرفونها من يعرفها منها. يلا قولهم. ها قولهم انا ما اذكر الكلمات. طيب اقول لهم اسمعوني هم طبعا الحين. ها ايه اسمعوني. بغني لكم اغنيه الحين لكن ابغاكم تعلموني من هو صاحب الأغنية. تمام؟ يلا أبغنيها لكم فبشوف يعني معلوماتكم. هم لازم يعرفون مين الأغنية صح؟ الأغنية الأساس من هيلة. إيه يعني في شخص مشهور مغنيها الحين بس هم لازم يعرفون من الأساس. من الأساس من أساس الأغنية. يلا ترى اللي يجيبها له جائزة عندي. يلا واللي يخطي لازم ناخذ من الجائزة. امزح عليكم بس اللي يجيب صاحبها اشهد لنا اللي يجيب صاحبها صاحب الاغنية الاساس عندي له جائزة. واحد كاتب احس طلال مداح. لا مو طلال مداح انا ناسي المين. لسه انا بغنيها لكن انتم معرفون من صاحبها. لا تقدم تدوروا لي بجوجل ترى ما انتم لازم من صاحبها. صبوبي فنجال آل العال من فضلكم لا تزيدون خلوه يا ساتر لا تقفال عقب الغضي لا تزيدون
عقب الغطيلة تزيدون. خلوني يشرب من الشلال طعم حلالة تزيدون. خلوني يشرب من الشلال طعم حلالة تزيدون. صبوا فنجال على العال من فضلكم لا تزيدون. من فضلكم لا تزيدون. طب لازم تقول اسمه باذني عشان انا اعرف. بس لا اسمها ما عجبها منكم. قالوا فيصل. من فيصل؟ فيصل اي لا. وقالوا عيسى. سعد ومسعود؟ لا. شكله اسم من جعبه ذا. حمد الطيار؟ لا. طاهر الحسائي؟ لا. حمد الطيار. وش قلت انت اسمه؟ عيد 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 يبا نسيت. ما جبتوها. ما جبتوها. في اسم طبعا قلتوه. أبوي كان داري إنكم بتقولون اسمه. من اللي قلت لي بيقولون اسمه؟ يبقون شبح بيشة؟ ايه؟ لا لا شبح بيشة مقنع على لحن ثاني. عبد الله الحتروشي نيو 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 حجابها. عزازي لا. طارق لا. بشير حمد شنان لا. طيب غني أغنية ثانية لنفس المغني يعرفونها على طول إنهم. لا لا أنا ما أعرف. خلاص راحت عليهم. أنا عندي الشريط هذا محتفظ فيه ترى. عندي الشريط قديم عمره. والله حجابة يبا. يمكن عمره 45 سنة على الأغنية هذا. ومحتفظ فيه. على راسي 45 سنة. إيه. راسي. طيب أنا بغني أغنية ثانية الحين. له؟ لا. إيه. تحدهم يعرفون فنانة. بعد. إيه. هما جمعون عشان جمعون ثانية. ها قلوا ودكم ولا ما ودك؟ ايه واحد كاتب ام كلثوم. شكو ام كلثوم تقول صبولي من الفنجان عال العال ليه؟ كانت عاوز اشرب من الفنجان. نغني لهم الأغنية الثانية يعرفونها. إيه ما يعلمون بيرجعون لجوجل بيلقون لها الواحد الثاني والثالث ولا بيلقون لها شو اسمه هذا والله ضيعت اسمه مكتوب بجوجل بس ابي قطنه. برجي واحد ما هو بيمي. أنا مستامنة وتره يرودي وهو لو قال قول ما يتمي. وهو لو قال قول ما يتمي. لا يقول سعد جمعة. ما قال سعد. قالوا اسم قليل اللي قالوا. مستامنه وتره يرودي. وهو لو قال قول ما يتمي. وربي عاضني بصفي الخدودي. حبيب دارس ما هو بأمي. حبيب دارس ما هو بأمي. شو اسمه قولي بإذني. قالوا حجاب وقالوا طاهر وقالوا بن حيت. هو حجاب صح؟ حجاب. عبد العزيز في واحد قال. منو؟ انت قلت ها؟
ايه ايه بس اي في شخص جابها بس مش اسم في واحد قاعد جابها الاسم كامل؟ لا قلت الاسم قل له كامل قل له الاسم كامل اللي بيقول عبد العزيز صالح محمد العلي اللي قال عبد الرحمن قل اسم كامل لا لا تسألون عبد الرحمن عبد الرحمن السعيد لا لا سعيد قصدي الحدد ها؟ عبد الرحمن الحدد وش لا هذا والله سام ما حد خلاص عبد الرحمن فهد لا لا وش اسمه ما قلتك تخبصوا بال عبد الرحمن خيلان لا طيب وش اسمه بخاص كل عبد الرحمن العمهوج عبد الرحمن العمهوج طيب وفيه اغنية ثانية عبد الرحمن العمهوج الا يراك بالكتلك واحد كاتب عبد الرحمن الزميلي ولا واحد كاتب نكتب طيب يبغى تعرف اغنية يقول فيها اجرح اظلم لا يهمك حسرتي خلني واقف على جسر الدموع صرت في درب لا انا سامعها بس اني ما جويت بعزفها خلاص يا طيب انت خلصنا قلنا الاغنية قلنا المين طيب الاولى ابن الاولى صاحب الاغنية الاولى ايه الاولى انت قولي نسيت انت قول هذا شو اسمه نسيت صبوا بفنجال على العال هذه الاغنية لمحمد بن حسين غناها من مدة يمكن حوالي 45 سنة بعذرهم يبقى وانا محتفظ بالشريط الان الشريط موجود عندي عطني اياه هدية صايك ها عطني اياه هدية بكرة ان شاء الله افتح الخزينة عندي معناها ما في طيب اغنية اسابق احداث الزمن وتأسف ما ودي استسلم لميلة سود يا غايب عني ترى الدمع يذرف قلبي ظناها شوقي نار من ود من هلال من هو الفنان حقي مين الفنان يمكن نعرف الاغنية نجيب بدل هذه يا غايب عني ترى للبطل نهوتك حهلي ولا نفسه اللي غنيت له نفسه اللي غنيت له قبل شوي من؟ عبد الرحمن ايه؟ عبد الرحمن اي هو نفس هذه اغاني حافظ شيء ثاني طيب عبد الرحمن من عبد الرحمن العمهوج؟ لا عبد الرحمن العمهوج اي حافظ له اغنية واحدة ما حد غناها اللي هو قبل 45 سنة قلت له مغني شو اسمه على راكب الكتلك حافظها طيب؟ حافظ منها بيتين بس ما قال بيتها الثانية لانها ما مثل سلمك سعدك طيب طيب بغني صح قلبي حزين صح نفسي حزين كل ما غاب يلا ها نغنيها يلا لقيت معه على الدو اي على الدو فدا راسي وفدا سكالي انت ايش جبت الدفتر الحمد لله شكر طيب يلا نبدا صح قلبي حزين صح نفسي حزينه بس وصلك غنيمه مستحيل اعتزلها انت حاجة مهمة وانت حاجة ثمينة من لقاها حرام نهي دور بدلها سان دمع الغرام وضاق صدر المدينة واقبل الليل ما في أسئلة ما سأل انتهى
في العيون حزين صح نفسي حزينة بس وصلك غنيمة مستحيل اعتزلها ادعى جنت الجرح شمس الضحى من جبينة ماخذ طلته من نورها ومن عملها صاحبي صاحبك لا تفرح محاربين روحها الليلة توصل المطارق ولها كنت أنا وانت ونجوم السماء سهرينا كلما غاب نجمة قلت وجهك مثلها هلا هلا والله بالغالي.